بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم مطبخ لمسات وفاء، وسعيدة دائما بلقياكم كما العادة. كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. وصفة اليوم عبارة عن غريبة بالفواكه المعسلة، غريبة هشيشة كتذوب في الفم. كنتمنى تنال الرضا ديالكم. على بركة الله نبدأ باستعراض المقادير ثم الطريقة. بالنسبه للمكونات كنحتاجو 125 غرام ديال الزبده من اصل نباتي، انا هنا استعملت ديال البواطه، واحد الكيس من سكر الفاني مع قبصه ملح، جوج ديال الصفر ديال البيض الابيض كنحتفظوا به، نصف ملعقه ديال النكهه ديال الحامض، ممكن تستعملوا الليمون، معلقه كبيره ديال الكريم باتيسير، علبه الفواكه المعسله، كاس ديال الزيت، كاس ديال سكر سنيده، واحد الخماره من وزن 8 غرام. وبالنسبه للدقيق كنحتاجو 400 غرام. بالنسبه للدقيق دائما كيبقى على حسب الخليط. بالنسبه للطريقه كناخذوا الزبده ديالنا كنمعكوها مع السكر سنيده والقبيصه ديال الملحه ومع النكهه ديال الحامض اولا النكهه ديال الليمون، ممكن تستعملوا اي نكهه كتفضلوا، وممكن تستعملوا غير القشور ديال الليمون اولا الحامض، وممكن انكم تكتفيوا بالفاني. كنضيفوا الزيت. بالنسبه للمقادير راه ممكن البنات تدبلوا المقادير، صراحه البنات هاد الحلوه راه كتجي غزاله، غير دبلوا المقادير. كنزيدوا ندمجوا معها هذيك المعلقه ديال الكريم باتيسير، كنزيدوا نضيفوا جوج ديال الصفر ديال البيض. وبالنسبه للبياض ديال البيض راه غادي نحتاجوه في التزيين. كنضيفوا علبه ديال الفواكه المعسله، وممكن كذلك تضيفوا حتى الزبيب. انا في هذه اللحظه غير ما كانش متوفر عندي. كنضيفوا واحد الخماره، واخر مرحله كنضيفوا الدقيق. دائما الدقيق كنضيفوه بشويه بشويه حتى كتجمع لينا الحلوه ديالنا وما بقاش كتلصق لينا في اليد ديالنا. بالنسبه لهاد المقادير البنات كفاتني هنايا 400 غرام ديال الدقيق. بعد ما جمعنا العجينه ديالنا كنحصلوا على هذا العجين ما كتلصقش في اليد ديالنا ملي كنجيو نكوروها وما كتفرتتش. في هذه المرحله كنحاولوا نشكلوا العجين ديالنا كرات. الوزن ديالهم البنات 18 غرام. ممكن تستعملوا الميزان وممكن تستعملوا غير عينكم ميزانكم. انا هنا شكلت العجين ديالي كلها كرات. من بعد غادي نمشيو للمرحله ديال التزيين. المرحله الاخيره كنحتاجو جوج ديال البياض البيض، ممكن تستعملوا حتى 3 ديال البياض. وكنحتاجو اللوز فيلي، ممكن تستعملوا اللوز فيلي اولا كاوكاو كونكاسي ولا اللوز كونكاسي على حسب المتوفر عندكم. من بعد كناخذوا الكره ديالنا كنفندوها في بياض البيض، من بعد كنفندوها في اللوز فيلي، كنفندوها البنات مزيان مزيان. ممكن الا كنتو بغيتو تقتصدوا انكم تفندوها غير من الفوق. كنبقاو على نفس الطريقه حتى كنساليو الكميه ديالنا.
بعد ما سالينا التشكيل ديال الحلوى ديالنا، كناخدو نصف ديال السوغيز في الاحمر اولا في الخضر على حسب الرغبه. كنحاولوا نقسموها على النص وكنزينوا بها البنات بهذه الطريقه. كنحاولوا ندخلها واحد شويه، وممكن انكم تخليوها غير هكذا. كندخلوا الطاوه ديالنا للفران. بالنسبه للعافيه، العافيه مهيله حتى كطيب الحلوه ديالنا على خاطرها. كطيب لينا الحلوه ديالنا من التحت كنشعلوا الفوق. غير البنات كتحمر لكم الحلوه شويه وكتاخذ واحد اللون ذهبي. كنطفيو الفران ديالنا ومن بعد كنزينوها في اخر مرحله حتى كتبرد، وكنزينوها بشويه ديال الناباج كتسخنوه شويه عاد كتزينوا به. بالنسبه للناباج، من الاحسن انكم ديروا الناباج، كيعطيها واحد اللمعان، كيخلي الحلوه ديالنا مذهبه، كتجي زوينه في الشكل وحتى في المذاق. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الرضا ديالكم. اكيد الا جربتوها غادي تعجبكم بزاف بزاف وغادي تنال الرضا ديالكم.